Hello، شلونكم؟ باكر عيد ميلادي، فاجينا. ابو الحب عاجبه يسوي لي عيد ميلاد، لانه هذا اول عيد ميلاد انا وياه سوا موجودين، لانه كل عيد ميلاد هو يكون مسافر. هنا اخذ لي شموع، بدي اخذ لي بعد نفاخات، وصينا على كيكة. هسه اراويكم بعد. هسه اجينا للسوق مال مخضر، بدنا نتسوق شغلات، نسوي فطور، بعدين نسوي عيد ميلاد. Hello حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب بخير. اليوم عيد ميلادي، وابو الحب مدللني، هو سوالي فطور وهو دا يصب لي، عزم صديقاتي وراح جاب الكيكة وكل شي اليوم هو سواه. فدوى ايدك حبيبي. دلليني المعلمة. تسلم حبيبي. انت تسلم. معلمة معلمة. تسلم يا روحي انت، فدوى ايدك حبيبي. يابا كل عام وانت بخير، وان شاء الله صحة والسلامة. وانت بألف خير يا روحي، تسلم يا قلبي انت. ربي لي ويخليك المعلمة. ويخليك الي ان شاء الله. ويخليك تاج وباج. تسلم حبيبي، تسلم. والله. شلون تمن؟ شلون يخبل هذا؟ يخبل، فدوى ايدك. هذا الله عليكم، اي واحد يشوف يقرا الفاتحة على روح اخوة حبيبة القلب. تسلم حبيبي. ياسر وعبد الستار، هذا يسوي ثواب لهم. تسلم حبيبي، ان شاء الله واصل. الاخوة مشمشة. تسلم حبيبي، تسلم يا قلبي انت. اي والله. وهاي جت الكيكة، عاشت ايدك حبيبي، تسلم يا قلبي انت. صار عمري 36 سنة. تسلمين حبيبتي، فدوى لقلبك، وانتم حاضرين ان شاء الله. يا رب ان شاء الله سنة سعيدة. وهاي ما اعتقد. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل. يلا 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 يلا، خلصت خلصت. يلا. يلا يا رب انت اكو happy birthday to you. يلا يلا يلا. لا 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 لا، يلا علقوا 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 علقوا، كمان يعلق لوحده. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. يلا يلا. انا بس. هسه شنو هو؟ راح اجيب لكم نار، تعالوا دقيقة. اي شيليها. وهسه طفينا الشموع، راح نقص الكيكة، سهمكم العافية. يا ابو مو تصورين لنا كوكايه شوية؟ يلا تعال. والله. وهذا كوكي، هذا بشبش الغالي حبيبي باباتي. كوكي. كوكي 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 حير. كوكي. حير. كوكي كوكي. عيد ماما. دا يخبط دا يخبط كوكي. هذا المخرب الصغير هذا مالتي. ايه يلا خلينا نقص الكيكة. يلا خلينا نقص الكيك يلا.